يا حسن؟ هذا الاختراع رائع. هل تقومان بتجربة عن انتقال الصوت؟ نعم يا شهاب، لقد كان درس العلوم اليوم في المدرسة عن الصوت. وعرفنا أن الصوت هو موجات تنتقل من خلال الهواء والأجسام الصلبة. ولقد قمنا بتجربة عن انتقال الصوت بواسطة ربط طرفي حبل سميك بكوبين من البلاستيك، وقمنا بشد الحبل، وعندما تحدثت زينة في الكوب اهتز الحبل بواسطة الموجات الصوتية، وانتقل صوتها إلى الكوب الذي كنت أضعه على أذني. هذا رائع، ويمكنكما أيضاً إجراء التجربة بوسائط أخرى تختلف من خلالها سرعة الصوت. وما هي سرعة الصوت؟ سرعة الصوت هي المسافة التي يقطعها الصوت خلال ثانية واحدة، وهي تختلف من وسط لآخر. فمثلاً سرعة الصوت عندما ينتقل عبر الماء أو المعادن أكبر من سرعته عندما ينتقل خلال الهواء. هذا يعني المزيد من التجارب. وبهذا انتهت نشرتنا الإخبارية اليوم. فيما تفكر يا حسن؟ أفكر كيف يصل صوت المذيع من المذياع إلينا. ربما هناك حبل يربط المذياع الذي في بيوتنا بالمذياع في بيت المذيع. لا طبعاً، وإلا كانت الحبال تملأ سماء المدينة. لقد قال شهاب إن الصوت ينتقل أسرع من خلال الحديد أو الماء، لذلك ربما ينتقل صوت المذيع عن طريق الماء مثلاً. ولكننا لا نضع المذياع في الماء لنسمعه. ولكن قد تكون الحبال هي التي تحت الماء، لذلك لا نراها. دعينا نجرب، ورائي إلى المطبخ. والآن المطلوب منك أن تتحدثي في الكوب بمجرد أن أغمر رأسي في الماء، وأنا أضع هذا الكوب على أذني. حسناً، ولكنني أشعر بالخطر، فربما تختنق إذا غمرت رأسك في الإناء يا حسن، أو قد تصاب بالبرد. لا تقلقي، والآن استعدي. 1 2 ماذا تفعلان؟ تجربة بسيطة عن انتقال صوت المذيع إلينا عبر الماء. يا حسن، قلت لك أكثر من مرة، حاول أن تفكر في عواقب ما تقوم به. التجارب العلمية شيقة وتزيد من معرفتك بقوانين العلم، ولكن لا بد من إجرائها تحت إشراف الكبار حتى لا تؤذي نفسك. ثم إن المذيع لا يغطس تحت الماء حتى نسمعه. ألم تقل إن الصوت ينتقل أسرع من خلال الماء؟ نعم، قلت هذا، ولكن صوت المذيع يصل إلينا من خلال محطة البث في الإذاعة، والتي تقوم بتحويل الصوت إلى موجات كهرومغناطيسية تسافر من خلال الهواء بسرعة الضوء تقريباً، ويقوم جهاز الاستقبال في المذياع باستقبال هذه الموجات وتحويلها إلى صوت فنسمعها. لا أصدق أننا تخيلنا أن المذيع يغطس تحت الماء حتى نسمعه. لا بأس، ربما لم يحالفني النجاح هذه المرة. حقاً لم يحالفك النجاح هذه المرة فقط؟ حسناً، سيحالفني في المرات القادمة دون شك. والآن يا أصدقائي موعد سؤال الحلقة. سرعة الصوت هي: أ. المسافة التي يقطعها الصوت خلال ثانية واحدة. ب. المسافة التي يقطعها الصوت خلال دقيقة واحدة. ج. المسافة التي يقطعها الصوت خلال ساعة واحدة. أرسلوا إجاباتكم على الرقم 7730061763، ولا تنسوا اكتبوا أسماءكم واسم البرنامج ورقم الحلقة هذه بعد الرقم أيا كان الاختيار.